السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد من لا سيري ديال انيسياسيون مايكروسوفت اكسل. في هذا الفيديو غادي نشوفوا شنو هو طابل كروازي ديناميك. بالنسبه للطابل كروازي ديناميك هو واحد الطابل اللي كنديروه باش كناغريجيو لي دوني ديالنا، نحسبوا منهم يا اما لي صوم يا اما لا مويان، بزاف لي بوسيبيليتي. نقدروا نديروا دي زاناليز من هاد لا طابل، نقدروا نديروا دي غراف، من بعد نوصلوا للبارتي ديال لي غراف نشوفوا كيفاش كنخرجوا غراف من طابل كروازي ديناميك. بزاف الحوايج اللي يقدر يسهل لنا. قبل ما ندوزو لطابل كروازي ديناميك، واحد البارتي بغيت ناكد عليها اللي غادي تعاوننا بزاف في الخدمه. ديما فاش غنبغيو نخدمو نديرو هاد لي زيتاب غادي يعاونونا باش مبقاوش نديرو المانيوال بزاف. كيف ما قلنا اكسل فاش كندير واحد البلاج ديال لي دوني كنسيليكسيونيها وكنديرها طابل، كنرجعها طابل انسيرسيون طابل، كيولي يعتبر هذيك لابلاج كامله فاريابل. يعني الا درت شي اي موديف في هذيك لابلاج كتبقى مع الفاريابل، يعني شاك فوا كنعيط للفاريابل كيعيط لي على كاع لي موديف اللي فيها. باش غادي تنفعنا هذه المساله، ندير واحد ليكزومبل باش تفهموا اكثر. مثلا عندي هنايا لي دوني نكوليو هنا بار فالور باش نكومباريو. هنا عندي هاد لابلاج راه هي هادي، ولكن في الاكسل ما كيحسبهمش بحال هادي كيحسبها فاريابل. نقدر نسيليكسيوني من هنايا، باغ كونطخ هادي ما عندوش، ما كيعرفهاش شناهي، غير دي فالور كاينين في دي سيلول وصافي. باش غادي تنفعني هادي، مثلا ملي نبغي نصايب واحد كروازي ديناميك، لكن نبغي نصايب كروازي ديناميك شنو كندير؟ انسيرسيون طاب كروازي ديناميك، سيليكسيوني لومبلاسمون هي هادي، سيليكسيونينا لومبلاسمون فينا بلاصه بغيناها. من بعد نشوف هاد البارتي كيفاش كنخدموا بها بالنسبه لي باز دوني. يا اما نوفيل فاي، بغينا فاي جديده يكرينا اوتوماتيكمون، يا اما فاي اكزيستونت. غادي نديرو فاي اكزيستونت في لا ريفيرونس، نعطيوه هادي مثلا هاد السيلول، وغادي يكري الكروز ديناميك ديالي. سيبوزون زدنا واحد كولون جديده بحال هكا سميتها مونسيون دو مثلا. ملي كنجي نشوف لي فالور اللي عندي هنايا ما كايناش عندي مونسيون دو، ميم سي كندير اكتواليزي ما كطلعش. علاش قلنا حتى هادي ما كيعرفش؟ الا بغينا نزيدوها خاصنا نمشيو لبارتي اناليز، كاين في هاد لونغلي اناليز كندير شونجي لا سورس. كيف ما كتشوفوا هاد لابارتي ما مسيليكسيونيش، نشدوها نسيليكسيونيو حتى لعند البلاصه فين بغينا، نديرو اوكي كتطلع عندي مونسيون دو. الفرق اللي كاين بين هاد المانيب والمانيب الاخرى شنو كيوقع؟ نديرو اكزومبل. هنا غادي نمحيو كاريمون هادي اكتواليزي، سمحينا لي لابلاج فاش كيبونتي، نحيدو كاع حتى الكروازي ديناميك ونديرو واحد اخر جديد كومسا باش نفهمو. ديرو مثلا سيرسيون كروازي ديناميك من لا طابل. هنا كيف ما كتشوفوا معايا اللي قال لي البلاج عطيتو طابلو، ديجا طابلو عرفوا. يعني شاك فوا درت شي موديف في داك الطابلو غادي يعيط لي على الطابلو الموديف ديالو كامل، ما نحتاجش ندير هذيك نشونجي لا بلاج شاك فوا بدلت الى خدمت بالميثود الاخرى. هنا نقول لي في اكزيستونت في هاد البلاصه نيت اوكي، نمشي نزيد كولون جديده باغ ديفو سما مونسيون دو، حيتاش ديجا كاين عنده مونسيون ان في الفاريابل طابلو. الا مشيت بغيت مونسيون دو كندير غير اكتواليزي كيزيد ليا اوتوماتيكمون حيتاش كاينه عنده في لي دوني. نحيدو دابا مونسيون دو ما عندنا ما نديرو بها، تحيدات. يعني الاحسن نخدم بهاد الطريقه باش تسهل عليا الخدمه من القدام. بالنسبه للكروازي ديناميك كيف ما كتشوفوا معايا هو هذا، عندي هاد اونبلاسمون هادي فيها كاع لي فاريابل ولا كاع لي كولون اللي عندي في ديك لابلاج اللي سيليكسيونيت. عندي انا واحد البارتي ديال الفلترز كنحط فيها لي شون اللي بغيت نفلتري بهم، بحال مثلا هنايا ندير بلاج مثلا فلتري بلاج، كتحط ليا لاج هنايا سيليكسيوني لاج اللي بغيتي. سكس مثلا ماسكولان فيمينا
على حسب انت شنو باش باغي تفلتري. أه... حتى نديرو حنايا، وهنا عندي واحد البارتي، باردون، هنا عندي واحد البارتي ديال لي لين تحط فيها البريك داون اللي بغيتي، بحال مثلا بغيت ليستي الفيمينا ماسكولا مع لا موين ديالو، مثلا بغيت ليستي الفيمينا مع الماسكولا مع لاج ديالو، على حسب انت شنو بغيتي. بحال مثلا هنايا بغيت مثلا ندير ليستي كاع الفيمينا ماسكولا ولا موين ديالهم. في الكولون نحطو لا موين، لا باردون، في لي فالور نحطو لا موين باش يحط لينا باش يحط لينا لي فالور ديال كل سكس. باردون نحي هاد البارتيه. كيف ما كتشوفوا الا كومبارينا هنايا، الا كومبارينا مع لي موين ديال هادو، بحال هادو لا موين ديالهم شحال 15. باغ كونطخ الماسكولين عطيهم 15، هنايا باغ كونطخ عندنا 45. هنا مشى دار لي لا سوم، باش نرجعها موين كنجي هنايا بارامتر دي شون دي فالور، كتختار انت شنو بغيتي، واش سوم واش نومبر واش موين واش ماكس مين برودوي، على حسب بزاف لي لي مانيب عندك هنايا. انا بغيت موين ندير موين، دابا عندي صحيح هنا 15، هنايا 15، هنا 15 67 لا موين ديالهم بجوج كاملين، شوفوا واش صحيحه 15 17 هي هادي 15 16 اروندي، اروندينا هادي غادي تولينا 15 17. فوالا دابا صحيح. تقدروا تخربقوا في هاد لي شون شويه باش تتعلموا، سهله ما فيهاش بزاف. كتقلب غير هنايا شنو عندك، ديروا لي مانيب هنايا، بقاو تجليسيو لي كولون تحطوهم هنايا، شوف شنو تعطيكم بحال هكا تتعلموا. بالنسبه نطلع هادي واحد شويه نوريكم. نقدر مثلا نحط ندير البريك داون بالسكس وبلاش، نحطو بحال هكا، بحال هكا كيعطيني بريك داون بير سكس وبلاش حتى هو. مثلا الفيمينا اللي عندهم 18 عام عندهم لا موين 15، ماسكولين عنده 19 عنده 15، عنده 25 عنده 16، اللي عنده 30 عنده 13، فوالا. ما حدك انت كتموديفي هنايا في هاد الطابل ديال لي دوني، سيفي انك كدير اكتواليزي هنايا وعاود يقاد لك المسائل ديالك. هنا حيتاش كنا بدلنا موين، دابا مزيان. ندير واحد ليكزومبل اخر اللي باش نفهموا واحد لوبسيون في تابل كروز ديناميك ديال البورسونتاج. بحال مثلا عندي واحد طابل ديال لي دوني فيه مثلا ماسكولا، نسيرو لي كولون ماسكولا مثلا، نديرو سكس هنايا ماسكولا واحد، نديرو 3 مثلا، فيمينا نديرو جوج، فيمينا جوج. نو مثلا سعيد، جمال، كمال، سليمة، حنان. نديرو انسيرسيون باش نفهمو ما درتش طابلو. نوفيل نديرو هنايا، باردون، سيليكسيوني لامبلاسمون، اوكي. هنا غادي نحسبو مثلا البورسونتاج اللي كيمثل كل كل سكس، باردون، من التوتال اللي عندنا. شحال عندنا هنايا؟ عندنا 5
نشوفوا البورسونتاج ديال كل واحد من داك الخمسه اللي عندك. كيفاش كنديروا لها؟ هنا حطينا قليتينا نومبر، حيت عندنا هنايا تكست ما يمكنش تصوميه، بلوس حنا خصنا لو نومبر ديال الناس اللي عندنا هنا. شنو غندير فاش غنكري كروس ديناميك؟ هنا بالانجليزي لا فالور ديال النو، نحاول معكم من الاول. قلنا نحطو 6، هنا نحطو نو، وهنا نحطو نومبر. باغ ديفو اللي كان تكست كيحسبو نومبر، هنا نحسبو نومبر بلوس غادي نرجعو بورسونتاج. باش نرجعو بورسونتاج كنجي لهاد افيشي لي فالور، كندير ليه توتال جينيرال على حسب انت شنو بغيتي. يا اما بغيتي من توتال ديال لي لين اولا لي كولون اولا على حسب لا سيتوياسيون ولا ليكزارسيس اللي انت خدام عليه. مثلا حنا بغينا توتال اللي كيمثلوا كل سكس من توتال ديال الناس اللي عندي، ندير توتال جينيرال كيعطيني هنايا فيميلا 40%، ماسكولا 60%، بجوج لاصوم ديالهم 100%. نتاكدوا واش هي هاديك. هنا 3 مقسمة على 5 هي هاديك 0.6 60%. عندنا جوج مقسمة على 3 ماشي 30، باردون على 5 هي 0.4 ل 40%. بحال هكا كنخدمو بورسونتاج في كوازي ديناميك. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي ويكون عجبكم. ما تنساوش ديروا جيم، بارطاجيو. سيو